مراني عسكريين من الناس ديال البائع المتجولين، الناس ديال الموجود. هاد الناس هادو من خريبكة. من مدينة خريبكة، الناس ديال مدينة خريبكة. ساكن؟ فيرما. فيرما. حنا هاد الناس هادو جاو، بدا سابق انذار، قال لنا حيدوا بلا حل بلا حتى شي حاجه. حنا بغينا، حنا قبل ما يجريو علينا يدير لنا الحلول هي الاولى. حنا بغينا الحل، فهمتي؟ حنا ما عجبناش خريبكة تكون فهمتي، مرونه. حنا بغينا ننظموا راسنا، بغينا ننظموا الناس اللي معانا. السلطة ما باقي لحد الان باقي ما بغاتش دير معنا شي حاجه، فهمتيني؟ تيهضروا على شي اسواق نموذجيه. لا، اسواق نموذجيه ما. نموذجي. الحل اللي كاين هو قال لك اسيدي خويو الشارع، يعني نمشيو نريحوا مع عيالاتنا. كاين اللي مقدي هنا السلعة على حساب رمضان، على حساب كريم. الحسين رضوان. بائع خريبكة. متجول ولد مدينة خريبكة زيادة وخلوق، وابن احد يعني ابن من المكاتب ديال مكتب الشريف الفوسفات. Bachelier 97، 2 années ديال l'ITIA، une année ديال l'informatique comptabilité، 2 années ديال la culture. حنا ما حنا تيتي، ما حنا بحب النوب، يعني ما حنا بخدمة في l'OCP، ما حنا بخدمة هنا. ورغم على العلم ان السلطات تعلم ان مدينة خريبكة لا تتوفر على لا معامل، لا مصانع، لا محلات كبرى للتجاره، لا اي شيء، ويقوم الحصار على المسكين. انا عندي بنيه عندها 3 سنين ونص، فاتحة فتحه السرة ديالها كتسواني من 3 شهور، 3 شهور. المراة عندي عندها السرطان في الثدي ديالها، كتسواني حتى هي. كيجي دابا كيقول لك خوي وغدا ان شاء الله تجمعوا جيو عند باشا، رغم اننا كنعرفوا ان جميع المحاولات اللي حاولنا واللي تلقينا فيها في سعادة الباشا لم تعطينا اي افاده. كيطلقوا لينا الحبل، كنخدموا، كيجيو كينشونا كانهم كينشوا الدجاج. عندنا حلول، بغا يديروا معنا يعني حلول، عندنا حلول. ولينا خايفين. عندنا حلول في الشارع. حنا غنديروا معاهم واحد القضية بحال دابا من 6 العشية الفوق، 6 العشية الفوق نديروا، 6 العشية الفوق غنديروا، ننظموا روسنا، كل واحد الطابله ديالو بال numéro ديالها، فهمتي؟ نخلصوا واحد شوية تقدر ديال الفلوس، ما تقارنوش حنا مع الحوانت، ولكن بحال النسبة ديال الفلوس نخلصوها. والناس ديال الخريبه، الدراري ديال الخريبه، الا جا شي واحد براني ولا شي حاجة يدفع la carte ديالو، ديك الساعة يمكن ليه يقدروا يديروا ليه بلاصة يقدروا. المهم باش ننظموا حنا راسنا باش، فهمتيني؟ هادشي باش ننظموا راسنا. الهدف ديالنا حنا بغينا تنظيم، ننظموا راسنا. هدف، حنا الهدف عندنا هو التنظيم، يعني نظمونا، حاولوا تحطونا في شي مدار يكون هو مدار حضاري ويكون له اعتبار. يقدر الا ما كاينش حلول دابا عند الدوله، الا ما عندهاش حلول دابا عند السلطات اللي مكلفة بمدينة خريبكه، انهم يتوصلوا معنا لواحد الحل اللي حنا كنا رضاو عليه وحتى هما رضاو عليه، اننا نقصوا العدد ديال الناس اللي ما كاينينش، اللي هما ما كيمثلوش الجهة ديالنا، ونحاولوا نضابطوا ويعطيونا 5 السوايع او 4 السوايع في الشارع، يعني من 6 او 5 واللور، ننظموا روسنا، يكونوا عندنا ارقام في الكرارس ديالنا ويكونوا عندنا رخص وذاك المركز. خلاصه هو اننا الا بغاونا نخلصوا ضرائب، بغاونا نخلصوا لهم اماكن اللي تكون هي معقولة التجارة ديالنا، وما يكونش فيها كالتي دازت من قبل ودخلوا لها الناس اللي تشراو وباعوا وشراو فيها. حنا كنعرفوا هادشي اللي كيدور عندنا في البلاد، لان حنا رغم الانسان يكون قاري ما كيقراش قد الناس اللي واصله.